أهلا وسهلا ومرحبا بكم مرة أخرى. نرحب بضيوفي اللي يلتحقوا بنا الآن في هذا البلاتو. رحب على يميني وسعيدة جدا باستضافتك مدام نيلة العكريمي، رئيسة المركز الدولي للتنمية المحلية والحكم الرشيد. أهلا بك. مرحبا. اهلا. شكرا ليك، جيت بحذنا من هولندا. ابسوليومون. شكرا ليك على الحضور معنا. رحب على يساري بسي محمد بالشيخ احمد، هو صاحب منبت لنباتات الزينه. مرحبا. يعيشكم بيك. شكرا ليك. ونرحب ايضا بسي احمد لطفي، ايضا مرحبا بك في هذا البلاتو، صاحب منبت ايضا. مرحبا. شكرا لك على الحضور. خلينا نبداو معك مدام نيلة العكريمي، خلينا نتحدثوا على دوركم اليوم كمركز دولي للتنمية المحلية والحكم الرشيد في علاقة بدعم ومساعدة المرأة الفلاحة في تونس. ميرسي فاطمه، ميرسي على دعوتك لي الحضور معكم اليوم، وانا مشرفني نكون موجوده في اطار جديد مختلف، على اطار جديد ومختلف وحلو برشا. وحلو برشا، فرحانه برشا، وما فرحانه موجوده بحضور كذلك ناس ناشطه في العمل الفلاحي. كما تعرف فاطمه، احنا المركز نتاعنا يدعم العمل البلدي والتنميه المحليه بصفه عامه في اطار معناها دعم وتنشيط الحركه الاقتصاديه على المستوى المحلي. وما نجموش ننشطوا العمل المحلي من غير ما نفكروا في الفلاحه باعتبارها جزء كبير جدا من الاقتصاد التونسي والاقتصاد المحلي. فبرامجنا اللي دعم التنميه المحليه الاقتصاديه تاخذ بعين الاعتبار المساله الفلاحيه بشكل كبير جدا. وكي نحكيو على المساله الفلاحيه نراو المساله الفلاحيه مش فقط الانتاج الفلاحي، لكن كذلك كل المهن اللي تدور بالمساله الفلاحيه على مستوى الانتاج، الاستهلاك، الابداع كذلك، ونلقاو حضور كبير للمراه فيه. والترويج ايضا اكيد. واحنا نحاولوا في اطار دعمنا للتنميه المحليه ان نربطوا المساله هذه بالماركتينغ تيريتوريال. كمان معناها كيفاش البلديات والجماعات المحليه بصفه عامه تكون عندها قدره انها تقيم لو بوتنسيال تيريتوريال نتاعها او القيمه الترابيه الاقتصاديه. تقييمك مدام نيلة لعمل المراه الفلاحه في تونس اليوم؟ انتم كنتم مشاركين في عده تظاهرات على غرار غراسه الاشجار نتاع التوت، غراسه الاشجار المثمره. يعني المراه الفلاحه اليوم في تونس شنو هو اللي ينقصها؟ نعرفوا أنه صحيح المرأة بجهدها واقفة، لكن آليات الدعم وحقوقها أيضا يعني اللي من المفروض تكتسبها دائما منقوصة مقارنة بالرجل اللي يعمل أقل لكن ياخذ أكثر. أيضا كلامك صحيح فاطمة. وفات مسألة دعم الموقع المرأة في الدورة الاقتصادية مهمة جدا، وخاصة المرأة الريفية. يوم لحد كنا افتتحنا مهرجان العنب في فندق جديد. فندق جديد بلديه محدثه عندها امكانيات فلاحيه كبيره خاصه في مجال العنب. وهنالك المراه الريفيه اللي تشتغل في هذا المجال تستحق ان يتسلط عليها الاضواء، تستحق ذلك انها تكون متواجده بطريقه صحيحه في الدوله الاقتصاديه. وذلك البرامج نتاعنا فيه دعم للمراه الريفيه اللي تشتغل في جمع العنب وترويجه، وكذلك لي برودوي ديريفي من العنب من بعد. نفس الشيء كذلك نقوم به في بلديه جمنه، اللي اعتقد خلينا نثبت خاطر بلديه جمنه اللي فيها دعم غراسه وترويج التمور. وكذلك فما دور كبير للمراه غاديك خاطر فما عمل كبير للمراه في لي برودوي ديريفي نتاع التمور، العسل وغيره. نفس الشيء كذلك في بغراره ندعم الترويج والانتاج الزيت الزيتون والزيتون. وفما عمل كبير للمرأة غاديكا، وفي دراستنا وفي عملنا مع البلديات في لو ماركتينغ تيريتوريال في دعم القوى الاقتصادية على المستوى المحلي لقينا مكانة كبيرة للمرأة. ولكن للأسف الشديد مش دائما تؤخذ بعين الاعتبار في الاستراتيجيات الاقتصادية أو في استراتيجيات التنمية أو في ميزانية التنمية. فبرامجنا أثبتت معناها على أرض الواقع اللي العمل الفلاحي فيه طلب كبير من المرأة أنها تكون متواجدة، ولكن في إطار قانوني واستراتيجي وتنموي يخليها يعني تعيش تجربة ناجحة، وخاصة كذلك يخليها تساهم بشكل يعني ناجع في دعم الدولة الاقتصادية على المستوى المحلي. نعرف أنه المركز الدولي أيضا هو قوة الدعم
مركز دولي للتنمية المحلية والحكم الرشيد هو قوة دعم، سواء كان بالإمكانيات المادية أو أيضا بالآلات، يعني الآلات العصرية المعاصرة اللي يتم جلبها من الخارج ويتم تقديمها سواء كان للبلديات أو لجمعيات أيضا خاصة تشتغل في القطاع سواء كان الفلاحي أو في المنظومة الاقتصادية ككل. تساهموا اليوم المرأة الفلاحة، شنو تنجموا تقدموا لها أنتم كمركز دولي للتنمية المحلية؟ احنا يعني فرحين جدا ببرنامج البيلامي، هو برنامج الرياده النسائيه والتنميه المحليه الدامجه اللي هو يمول كندا، وهنالك عمل كبير جدا على مستوى المرأة الريفية كما قلت لك بعد عديد البلديات. دعمنا في الحقيقة هو دعم كما قلت أنت تقني ومالي كذلك، ونتمنى كذلك في إطار علاقتنا مع مختلف الوزارات المعنية في تونس والجهات المانحة أنه كذلك نأكد على هالبرامج هذه. نحب نأكد فاطمة على مسألة فقط مهمة جدا، أنه أنا اليوم في معرض فلاحة ومعرض تنموي بالأساس. التنمية المحلية يعني اللي تدور بالمنتوج الفلاحي مهمة جدا كذلك أنها تكون في إطار يعني ترويج اقتصادي وترويج كذلك التفاضلي لعديد الإمكانيات الموجودة على المستوى المحلي. فنتمنى المسألة المحلية والتنموية في علاقتها بالمسألة الفلاحية تكون ظاهرة. احنا مستعدين كذلك نقدموا خلاصة برامجنا والنتائج اللي وصلنا لها، واللي فيها أكيد جدا فاطمة التأكيد على تشريك المرأة والشباب، على خاطر ان غران بوتنسيال ايكونوميك على مستوى الإدارة الاستراتيجية للمنتوج الفلاحي في تونس. طيب جدا، باش نرجع وندخل معك في أكثر تفاصيل، باش نتحدثوا أيضا على إمكانيات وسبل دعم علاقات الشراكة الاستراتيجية بين تونس والاتحاد الأوروبي في مجال الشباب والرياضة أيضا، وتأطير الشباب في الجهات خاصة وفي المناطق الحدودية أيضا. نرجع معك نتحدثوا في أكثر تفاصيل. خلينا نرحبوا بضيوفنا مرة أخرى، سي محمد بالشيخ أحمد وسي أحمد لطفي، مرحبا مرة أخرى. نتحدثوا اليوم معكم على النباتات والغراسات، وانتم زوز معناتها أصحاب منابت يعني اليوم للغراسات هذه. خلينا نحكيو في أكثر تفاصيل على العمل نتاعكم وعلى هامش هذا الصالون. كيف هي المشاركة؟ شنو تقيموا اليوم بعد 4 أيام من المشاركة في هذا الصالون؟ شكرا. اما بربي حبيت جو بروفيت لوكازيون مدام بحذانا، وهي دونك داخله ما تحكي على دعم المرأة الريفية والنساء في تونس. نحب نقول لك اللي راهو برشا نساء في تونس عندهم دي بيبينير اورنمونتال، نباتات زينة، واللي هما يخدموا وحدهم ويحبوا شكون يدعم، خاصة كي سمعت جاية من هولندا، معناتها بلاد النوار هي بلاد هولندا، دونك بلاد النباتات هي هولندا. دونك نجموا نعاونوكم برشا بالناس وين متواجدين وعندهم سنين الله يخدموا ما لقاوش لاكومبانيومون، ما لقاوش التكوين، ما لقاوش الدعم. هاني بجنبك يا خويا، نحن اون كوفيد ما تعرف كتوانسه نحبوا زاد نكاناليزيو المعرض هذايا للشيء هذا. مدام نيلة ديما في البلاتو نتاعك يصير فما يعني تشبيك. نفرح برشا كي نسمع هذا. هي هايله تصير اليوم. ابسوليمون دوت لي فاسون كيما قلت هولندا معروفه جدا، وكذلك سياسه التنميه الهولنديه مركزه برشا على المسائل الفلاحيه. فانا يعني فريمون جو سري تري هوروز ان نشوفنا عندك معلومات اكثر على البرامج هذه وعلى هالمشاريع النسائيه هذه، واذا كان فما امكانيه انه نقدموا المساعده ما نترددش اكيد. شكرا. اتفاقيات شراكه تتصحح في البلاتو ان شاء الله. خلينا نرجع معك نتحدثوا على مشاركتكم على هامش هذا الصالون. هو اون فيت نحن شاركنا في الصالون هذا. انا نمثل كنباتات الزينه اللي بيبينير اللي هي تزرع كل ما هي نباتات نتاع الحدائق. وعلاش حبينا نكونوا موجودين في معرض الفلاحه؟ حبينا نوروا نحن ثم عدد كبير لكن برشا شباب. نحب ناكد اللي برشا شباب ولاد صغار الناس مغرومه بنباتات الزينه، والقطاع هذايا مش يبدا بالمنبت بركه كما حكيت، ثم من بعد السيرفيس اللي هو في جرته نلقاو المهندسين اللي قاعدين متخرجين ويقوموا بتزويق الحدائق وبعث الحدائق والعنايه بالحدائق، ونلقاو في جرتهم راهو لي جارديني، الناس اللي تخدم كل واحد عنده حديقه. دونك لي جارديني سي ان سيكتور راهو يخدم لنا في برشا وقاعد يجبد في برشا صغار برشا شباب، لكن المشكله ديما هو لاكومبانيومون في تونس. اسكو نحن سامحني دخلت يظهر لي برشا في الحديث.
لاكومبانيومون دونك حابين نجيو نقولوا انا متواجدين وجاوني راهو برشا جاو زملائي واصحابي كيف يقول لي انا لهنا في الصالون دونك جاو فرحانين قالوا هذا الشيء لازمنا نكونوا متواجدين ونقولوا رانا متواجدين ونحبوا نخدموا ونحبوا نزينوا بلادنا وتونس خضراء. مشكور سي محمد بشير. خلينا نشوفوا مع سي احمد لطفي. اليوم التونسي ولا صحيح يحب يشوف داره منظمه ومزيانه، اما يشوف الحديقه نتاعو منوره، يشوف الورد في كل بقعه معناتها تغزر لها عينيه. اليوم ولا التونسي يعطي اهميه كبيره للغراسات النباتيه. تقريبا معناتها ثم ناس مختصه لانه النبته اليوم يلزم ناس تعرف الخصوصيه نتاع كل نبته، شنو قداش تستحق من الماء، قداش تستحق من الضوء. ثم نباتات ما تحبش الضوء ما تحبش برشا ماء. هذه كل يعني يظل دوركم انه معناتها تروجوا له وانه توصلوا للعباد، خاصه الناس اللي تحب تعمل معناتها زينه في دارها، تحب تزرع وتغرس نباتات، انه خصوصيه كل نبته. خلينا نعرفوا الفصل الحالي توا شنو النباتات المزيانه اللي تتغرس وشنو الخصوصيه نتاعها بالضبط. يعطيك الصحه مدام فاطمه. بون ممكن انا باش نمشي بيك الاثنيه اخرى. بالنسبه للاشجار الزينه سي محمد هو توا يعطيك اكثر معلومات، مي انا باش نمشي معك في الاشجار المثمره، عشان احنا المنبت نتاع اشجار مثمره. انت تشوف الغله تبارك الله قدامك، هذه منين جايه؟ هذه جايه من الاشجار اللي زرعوها الفلاحه واللي تعبوا عليها. وقبل ما يزرع الفلاح منين باش ياخذ المشتله نتاعو؟ باش ياخذها من منبت. منبت هذاك يلزم يكون المنبت هذاك يخدم على قاعده، خاصه على قاعده، ويخرج معناتها انتاج صحيح ونظيف، على خاطر الشجره هذيك باش تبقى 20 30 سنه. بالنسبه للخل باش تبقى حتى اكثر من 100. بالزيتون معناتها الزراعه نتاع لون تيرم معناتها. هل هو سهل انه معناتها تاخذ نبته معناتها من عند من المنبت باش تزرع وتغرس شجره مثمره تطلع لك نهار اخر، وكيفاش يلزم خاصه تعتني بها؟ صحيح. اول حاجه سعيد الفلاح يلزم يعرف منين يقتني المشتله نتاعو. يلزم يقتني من المشتله من منبت مراقب من وزاره الفلاحه باش ياخذ معناتها النبته نظيفه وصحيحه وما فيهاش امراض، وخاصه والنوعيه اللي يحب عليها. هذومك علاش لازم يتوجه ديما المنبت مراقب من طرف وزاره الفلاحه باش يبدا ضامن البرودوي الجوده نتاع الشجره باش يزرعها، على خاطر باش تبقى معاها حياه كامله باش يعيشها. بون ممكن نقرب لك شويه حتى الجرده زاده باش تزرع. انت باش تزرع برتقانه في الجنينه نتاعك، ولا القارص زاد قارص جوستومون نوية زرعة قارصة تطلع لك بعد حاجة أخرى، تطلع لك تومسون، تطلع لك. دونك هكا علاش يلزمك تعرف منين تاخذ النبتة نتاعك. بون ما نحكيش من السوق، ما تنجمش تعرف اكزاكتومون النبتة نتاعك. نرجع يعني ديما نرجع لها. راهو احنا 90% من العمل نتاعنا نساء، كلهم نساء، من معناتها من المخبر من البيبينيير كلها 90% نساء. معناتها الخدمه فيها مانيوال برشا وفيها اتقان وفيها وساع بال. اليد العامله النسائيه كاليفيه معناتها عندها جوده خاصه، وتعرف انه المراه ديما عندها كتوش سبيسيال. بالضبط. باش نزيدك نمشي شويه تو على معناتها الاشجار كيفاش ينتجوا طريقه جديده. هذه طريقه اونفان جديده، عندنا اكثر من 15 ولا 20 سنه بدينا فيها التقنيه دي نتاع الانتاج زراعه الانسجه، سي لا ميكرو بروباغاسيون اللي هي هولندا معروفه بها اكثر واحده في الانتاج الزينه وفي الانتاج الاشجار الكل. دونك دخلنا التقنيه دي لتونس مع شركه تونسيه ايطاليه تكنولوجي طليانيه باش ننتجوا الاشجار عن طريق في المخبر، عن طريق زراعه الانسجه، باش هكاك باش يبدا الفلاح سور اللي هو خذا نبته خاصة الصحة نتاعها معناتها صحيحة، ماهيش مريضة، نظيفة، ومعناتها سور باش تعطيه بعد الغلة اللي هو حاجته بها. طيب جدا سي احمد لطفي. نرجع معك سي محمد بشيخ. تفضل. نحكيو على نباتات الزينة.
كيفاش نتلهيو بالحديقه نتاعنا، كيفاش ناخذوا وشنو هي النوعيه اللي نجموا نقتنيوها واللي ما تموتش في ساعه وما تذبلش في ساعه النبته هذيك. باهي النباتات الزينه وزيد باش نرجع للمدام. نباتات الزينه راهو اخزر متقاسمين على برشا، على خاطر شنو نجموا نقولوا الاشجار، شجيرات، نباتات مائيه، نباتات مزهره، لي بلونت غراس اللي هما معناتها العائلات برشا. دونك نلقاو برشا عائلات في نباتات الزينه. ديما نقولوا سويفون لوندروا وين المكان باش تزرع البقعه نتاعك. دونك مش كيما باش تزرع في تيراس تكون مثال فيه برشا شمس، كيما باش تزرع في تيراس فيها اقل شمس. دونك ديما الكونسي ديرير معناتها لازم ننصحوا الناس كيفاش باش يختاروا النبته نتاعهم سويفون لومبلاسمون نتاعها، وين باش يزرعها البرا الداخل، منين تشرق الشمس منين تغيب الشمس. دونك هذا ما عندنا برشا انواع في نباتات الزينه، ثم بوكو عائلات كان نعاودوا تشجعوا النساء اللي هما في لي بيبينير نتاعهم وقاعدين كل وحده تاخذ فامي بركه يزي هذه تتلاقى باللي بلونت غراس لا سبيسياليزاسيون اللي في هولندا. نحن المشكله الوليدات الصغار قاعدين علاش راهو يبداو ومن بعد يوخروا، خاطر في تونس نقولوا منبت نحبوا نلقاو كل شيء. تونس كي يدخل يقول لك بيبينير كيما كي شنو اعطيني حاجه تصلح ولا باس عليها وما تموتش ما نجمش نعطيك اش تحب ساعه انت. اسكو نبته شوكيه، اسكو تحب حاجه فلوري. ثم نباتات تاع راهي باش تدوم 6 اشهر فصليه، ثم نباتات اللي باش تقعد معناتها اربوس كل واحده عندها عمر. دونك الشيء هذا اون دوا سو سبيسياليزي باش الاولاد اللي يعملوا المنابت هذا ما يقلقوش من بعد ويكثر. انا عجبني قلت بكشي عامله فليحه كي وليت تحكي على لا بالحق خاطر تحكي على النباتات الزينه. عامله اقتصاد. لا عامله اقتصاد لما تحكي مليح اللي كل نبته عندها ان بوزوان. ماهوش نفس التربه نتاع النباتات الشوكيه كيما النباتات المزهره، كيما معناتها التربه، الماء، الضوء، الكليراج، لومبلاسمون، هذا الكل كل حاجه ودورها. دونك اون فان كونت معناتها باش واحد يختار. داخله في الثقافه العامه. الله عليك. يعطيك الصحه سي محمد بشيخ. حبيت اخر سؤال ونجي الموضوع الشباب ودعم الشباب. حبيت نتحدث على يعني هل تلاحظوا أنه في السنوات الأخيرة العمل متاعكم تطور مقارنة بالسنوات الفارطة في علاقة بالتوانسة والإقبال متاعهم على اقتناء النباتات؟ أغزر التوانسة توا ولاو طالبين برشا النباتات الزينة خاصة مع الكونفينمون الكل، ما ثماش شكون ما يحبش في لي زابارتمون تاعو الكل. معناتها البارتيكولي العبد اللي في داره الناس مغرومة راهي توانسة بالنباتات. دونك ولا ثم قله نتاع الدوله كانت تقبل شويه البلديات كيما عيد الشجره سنه حتى حد ما حكى عليها مسانسين نزرعوا برشا. دونك النباتات طورت الانتاج نتاعها باش تمشي للناس للعائلات المغرومه الناس قاعده تطور في روحها. لكن نعاود نرجع يلزمهم لاكومبانيمون، يلزم لا فورماسيون، خاطر التكوين المهني ما ثماش في الدومين نتاعنا ثماش. كيف نحكي هو غرام والا تتوارثوا؟ هي ما الغرام راهو سارتان مومون تتغرم بعد كيما يولي البروجي ني با رونتابل تخرج تمشي حاجه اخرى. هو الناس كل داخله ثم برشا شباب، ناكد اللي برشا شباب سواء في لي بيبينيير سواء في الجرد يعملوا لي جاردان يخدموا خاطر ماك تعرف التونسي ما لقاش خدمه لازم يدبر راسه. هذه سي تري سامبل باش يكون جنان طرف ماتريال من غدوه يصبح يخدم. اما زاد باش تعطيه 3-4 سنين ما يطورش روحه باش يمشي ربي يستر يدبر البت ويحرق. سي احمد لطفي عندك ما تضيف في علاقه بهذا الموضوع؟ الفلاحه بون انتم يحكي هو على الزينه على الديار، اما باش نحكي لك على الفلاحه تطورت مخاخهم وتطوروا وولوا اكزيجون في البرودوي، معناتها ولا يكزيجي النوعيه الفلانيه يلزمها تجي هي، والنوعيه نحب التفاح الاحمر، نحب التفاح الاصفر، نحب الانزاس اللي تكبر الكعبه تاعهم. معناتها تطورت مخاخهم، تطوروا ولا يحبوا على النوعيات اللي يخرجوا لهم في السوق بالكدا وما يخرجوا السلعه لبرا. طيب جدا نرجع معك مدام نيلة العكريمي. العمل نتاع المركز الدولي للتنمية المحلية والحكم رشيد تركزوا أكثر على الجانب البيئي على التنمية المحلية، لكن اليوم ما نجموش نقولوا الفلاحة في منأى عن البيئة وعن الاقتصاد الوطني وعن أيضا في علاقة بالبلديات وعمل البلديات، لأنه ماذا بينا نشوفوا على ربوع تونس الكل تونس خضراء معروفة بتونس الخضراء، لكن نلاحظوا أنه
أنه السنوات الأخيرة تراجع هذا، حتى الأشجار والغراسات تقلصت، الترويج تقلص، يعني برشا إشكاليات. اليوم كيف يمكن للمركز الدولي للتنمية المحلية أنه يدعم صغار الفلاحين، صغار المنتجين واللي يستثمروا في القطاع الفلاحي؟ ونمشي للجانب الموضوع الشباب أيضا. شوف المركز كيف اي منظمات اخرى دوليه ولا الدوله في حد ذاتها ولا حتى القطاع الخاص وغيره، يعني كنا عندنا مساهمات، لكن المساهمات لازم تكون جايه مع كوليكتيف، يعني من كل معناها من كل جهه تقدم الاضافه. اللي سمعته من كلامكم مهم جدا، على خاطر يثبت اللي فما قطاع حي فيه برشا بوتنسيال، فيه برشا امكانيات، فيه برشا كذلك يعني موارد شغل متوفره للشباب وللنساء. دونك يظهر لي من باب الاقتناع باهميه المساله مهم جدا ان نركزوا في القطاع هذايا. القطاع الفلاحي كما قلت مرتبط بالبيئه، مرتبط كذلك بالتشغيل، مرتبط كذلك بجوده الحياه، اذا كان تحكيوا على النباتات وعلى الجمال وعلى الورود وعلى غيره، وكذلك حتى جوده الحياه على مستوى الاكل، على مستوى دونك سي فريمون ان سيكتور تري تري امبورطون فيتال ولتونس بصفه خاصه. دونك احنا في برامجنا المساله الفلاحيه، وحكيتوا على المنابت، احنا كذلك تطورنا مثلا في الكريب منبت بلدي اللي باش يكون بلوز اكسيسيبل افيك ان بارتنير بوبليك بريفي، ومساله لازم تتطور اكثر في تونس على المستوى القانوني وغيره، لكن الامكانيات متاحه. خاطر المساله التنمويه هي في قبل كل شيء هي مساله حوكمه زاده، دونك يفو دوني فريمون لا بلاس ا توت اي ا توس باش يشاركوا في مساله التنمويه. هذا منظارنا التنميه المحليه تقوم مهمه جدا على مكونات الاقتصاديه في الجهه. دونك احنا مركزنا ايش يعمل انه يحاول انه يشخص هالامكانيات هذه الاقتصاديه في الجهه، يربط الخيوط ما بين كل الجهات الفاعله، نحدوها في اطار برنامج تنموي او حتى مواثيق تنمويه على مستوى المحلي، وكذلك نطلعوا منها بمشاريع كما حكيت لك، مشاريع الفالوريزاسيون نتاع الزيتون في بوغراره، ولا مشاريع الفالوريزاسيون نتاع التمور في جمنه، ولا المنبت البلدي في الكريب، والا كما في الذهيبه. دونك في الذهيبه اون ا ديفلوبي توت ان بروجي دو معناها ديفلوبمون نتاع بالانرجي فوتوفولتايك اللي غاديك على خاطر الشمس موجوده ويستعملوا في ماكينات بالضوء اللي تتكسر، ومعناها والناس تخدم حاجات اخرى ما نعرفوا احنا الظروف الجنوب والايكونومي باراليل وغيره. دونك مشروع نابت من الخصوصيه التنمويه للجهه والشمس وكل، ودونك مشروع ناجح بشكل كبير، يعني اكثر من 26 فلاح توا شاب يشتغل. نربطوا المسألة التقنية، المسألة التنموية، المسألة الفكرية والاستراتيجية بمشاريع ملموسة، خاطر مهم جدا انه يعني الجمهور والسياسيين انهم يقتنعوا انه تدعموا المشاريع ويكونوا في اطار منظم سواء كان جمعياتي او تابع البيئه. باش نكمل في نقطه اخيره على دعم علاقات الشراكه الاستراتيجيه بين تونس والاتحاد الاوروبي في مجال الشباب والرياضه، ومتابعه تنفيذ المشاريع الهادفه الى تحقيق الادماج الاقتصادي والاجتماعي بالنسبه للوضعيات الشباب اللي في امكانيات محدوده. كيفاش المشروع هذا؟ شوف فاطمة، أنا فرحانة، عملت لقاء لما في زيارتي هذه باعتباري في زيارة عمل لتونس، لقاء مع وزير الشباب ووزير الشؤون الاجتماعية. فما اقتناع كبير من الحكومة الحالية لأهمية تسليط الضوء على المسائل هذه، وفما إن غروند بون فولونتي. مع برنامجنا الممول الاتحاد الأوروبي وبرامجنا الممولة من هولندا ومن كندا باش نحاولوا على قد ما نقدروا أن نتواصلوا أن نخلق يعني إمكانية دعم لتشريك الشباب، تشريك الشباب على مستوى يعني منوال التنمية، يعني مشاريع ملموسة جدا، مشاريع تهتم بالمسألة السياحية، هما اللي يعطيوا الأفكار وإلا أنتم تقترحوا عليهم؟ كما قال الزميل معنا اليوم، احنا المرافقة. شوف تونس يعني مليانة بالأفكار ومليانة بالإمكانيات، المحتاجين احنا كمركز وأنا كتونسية يعني، لكن في مركز دولي، لكن نقول اللي تونس ثرية بكل هالإمكانيات هذه. احنا عندنا المرافقة، التسيير بالتقني بالتمويلات، ونحاولوا أن
المهم اللي يهمني في الموضوع هذا كله ان نربط كل الخيوط مع بعضها كونكتينج دوتس كما يقولوا باللغه الانجليزيه، على خاطر اون بو با معناها ما نجموش نخلقوا تجربه تنمويه وحوكمه ناجحه باقصاء. مهم جدا كذلك نعطيو القيمه للتنميه المحليه باعتبار مديريه مركز تنميه محليه بالاساس. مشكوره جدا مدام نيلة العكريمي. احنا علاش معناتها طرحنا الموضوع هذا معك؟ لانه 3 ايام ولا 4 ايام توا واحنا في البلاتوات معناتها نتحدثوا في برشا حاجات، نقفوا في اليات الدعم والامكانيات الماديه والمعنويه ايضا. هذاك علاش معناتها صحيح الدوله التونسيه تحاول انه تقوم بجهدها في هذا الاطار، لكن ايضا اليوم ثم منظمات، ثم دول اخرى تدعم، وثم اتفاقيات شراكه، لانه اليوم ما احناش في منأى عن عصر السماوات المفتوحه والانفتاح على العالم الخارجي، وهذا من دوره انه يساهم انه العمليه تكون مربحه وين سواء كان الجانب التونسي ولا الاوروبي. وكذلك فما ايمان بالاستثناء التونسي، فما ايمان اللي تونس قادره انها تتجاوز كل الازمات على خاطر ما شاء الله عليها يعني برجالها وبنساها، واحنا موجودين سواء عن طريق المركز نتاعي على مستوى البرامج الدوليه نتاعنا وعديد البرامج الاخرى، نقعدوا مواكبين دعم تونس ان شاء الله للفتره القادمه. شكرا لك. شكرا نيلة العكريمي رئيسة المركز الدولي للتنميه المحليه والحكم الرشيد. سي محمد بشيخ احمد مشكور صاحب منبت، وايضا سي احمد لطفي مشكور ايضا على الحضور معنا. شكرا لكم. نمشيو لانيسه قاعده تستنى فينا في الجناح الخاص بطبيعه باش يكون جناح فلاحي. مرحبا مره اخرى انيسه. مرحبا منى، مرة أخرى نقابلوا. مازلنا في المعرض الدولي، فاطمة سامحني، مازلنا في معرض الدولي للفلاحة والآلات الفلاحية والصيد البحري في دورته 15. نذكروا المعرض بدا نهار 3 ويتواصل لغاية يوم الأحد. نحن توا في جناح المجمع المهني المشترك للخضر اللي ينضوي تحت إشراف وزارة الفلاحة، باش نحكيو شوية على المجمع وعلى الأنشطة نتاعو ونعرفوا به. معنا سي زهير عزونة كهيئة مدير البرمجة والإكثار لبذور البطاطا بالمجمع. عسلامة سي زهير. مرحبا على السلامة، مرحبا بكم. نعرفوا شوية بالمجمع قبل. المجمع هو مؤسسة عمومية تنشط تحت إشراف وزارة الفلاحة. من أهم النشاط نتاعو هو النهوض بقطاع الخضروات عموما، لكن أهم الأنشطة اللي يتم التركيز عليها بالمجمع هو تنسيق وتطوير عملية التصدير، إنتاج بذور البطاطا، وتكوين مخزون تعديلي من البطاطا الاستهلاك. هذوما تقريبا 3 أنشطة المهمين يقوم بهم المجمع. هذا هو دونك نحكيو على البطاطا تحديدا. بالنسبة للبطاطا عندنا تكوين المخزون التعديلي، هذا باش نعدلوا سوق وقت اللي فما فائض تاع انتاج يقع استيعابه، وبعد نعدلوا سوق في فترات اللي يكون فما نقص تاع انتاج. وعندنا اكثار البذور. اكثار البذور كما نعرفوا احنا في تونس نستوردوا البذور باش يبيعوها الفلاحه، وهذه اللي يستعملوها باش تولي بطاطا استهلاك. هنا المجمع المشترك تقريبا من سنوات من السبعينات، تقريبا في 76 انطلق في عمليه اكثار البذور. عندنا زوز مراحل، فما الاكثار انطلاقا من البذور المورده، نجيبوا بذور مورده درجه معينه لدرجه او، ونقوموا بالاكثار نتاعها الى درجه وهذا يتسمى اكثار واحد. والاكثار هذايا نوجهوه للفلاح التونسي باش يستعملوا الفلاح التونسي. في مرحله ثانيه عندنا الانتاج انطلاقا من الشتلات المخبريه، هنا ننتجوا بذور محليه تقريبا 100%. نتعدوا مراحل الانتاج المخبري، من الانتاج المخبري نتعدوا الانتاج الحقلي. الانتاج الحقلي هذا فيه عديد المراحل، اليوم تقريبا 4 سنوات باش نوصلوا للبذور هذه درجه البذور هذه اللي نشوفوها عند الفلاحه توا واللي يزرعها الفلاح، وهذو من اهم الانشطه اللي يقوم بهم المجمع. وفي سابقه تقريبا عام اول سنه قمنا بتصدير نسبه من البذور الوطنيه التونسيه. هذا هو كنت باش نساله لك السؤال. تصدير هالبذور هذه للمناطق السوبساريان، اللي تقريبا بعثنا للنيجر، بعثنا تقريبا اما المالي ولا السنغال حاجه هكا، بعثنا كميات صغيره وان شاء الله نطمحوا باش تكون كميات كبيره، خاصه في الصالون هذايا وقع اتصال بالاخوان اللي جاوا من النيجر، وان شاء الله يكون عندنا افاق للتصدير بعد يزازيو بلادنا. طبعا ما نجم نخليو بلادنا. مهم جدا ان نوصلوا نحققوا اكتفائنا الذاتي ونخموا للتصدير في الوقت هذا. والله فما خطه وطنيه هي لاكثار بذور البطاطا. الخطه الوطنيه هذه تقريبا انطلقنا فيها، وهذه ترمي تدريجيا باش نستغناو على التوريد. العمليه مش سهله،
تحب امكانيات ماديه، فهمتني؟ هذه الاجراءات المصاحبه، وان شاء الله نقول ان شاء الله نطمحوا باش نوصلوا للباكيت تكنولوجيك. الحزمه الفنيه موجوده، احنا نجموا راهو ما فماش اشكاليه باش نوصلوا ننجوا بحول الله وان شاء الله. لكن يلزمنا الدعم المادي، خاطر العمليه مش سهله من الناحيه الماديه. يعطيك الصحة سي زهير عزونا كهيئة مدير البرمجة وإكثار بذور بطاطا. لأكثر تفاصيل زاد في باش نحكيو أكثر على الخضروات البيولوجية معنا منى شلغوم، هي مهندسة رئيس بالمجمع المهني المشترك للخضار فوالا. منى عسلامة. دونك نحكيو على الخضار البيولوجيه. اي ان فيت المجمع هو ديجا توا عندنا بريسك يعني مده طويله من اللي يعمل في انتاج البذور الخضار البيولوجيه. كانت في الاول على النمط البيولوجي، من بعد ولات سيرتيفيه مصادقه عليها يعني بيولوجيه. في الاول بدينا ب 2 3 اسبيس، ومن بعد توا وصلنا بريسك ل 12 اسبيس نتاع سموس بيولوجيك ننتجوا فيها في محطه الدعم بمنوبه التابعه للمجمع المهني المشترك للخضر. المحطه صادق عليها. نعملوا توا قلت لك كما قلت لك في 12 اسبيس، منهم فاتت الطماطم، الفلفل، الفقوس، الدلاع، الفجل، السلق، المعدنوس، جميع الانواع. سي سا بريسك الجام نتاع الخضره الكل. ومع هذاك ومع ذلك باش نزيدوا دوتخ اصناف ان شاء الله العام الجاي باش تزيد تدخل. المجمع يسعى فات للنهوض بقطاع الخضروات بالاساس بالانتاج البذور، في اللي الحلقه هذه ناقصه في المنظومه. يعني توا الفلاح البيولوجي مالوغوزمون ما يلقاش بذور بيولوجيه. يعني احنا كمجمع صحيح قاعدين نوفروا فيهم، مي ديما لي كونتيتي يقعدوا كمان مش كافيين. يعني الكونتيتي مش كافيه والتكلفه عاليه شويه. التكلفه والله هو كي تجي تشوف فات في الاول الفلاح البيولوجي كي يبدا من الاول باش تجيه التكلفه غاليه صحيح، خاطر لي زانترون يكوت ان بو شير، يعني كسوا لي سومونس والا اما من بعديك راهو في خلال 3 4 5 سنين من بعد احنا توا في البارسيل نتاعنا في منوبه اللي نعملوا فيها في الخضره هذه. من بعد فما اون سورت نتاع ايكيليبر تدخل في المنظومه نتاع حشرات نتاع يولي ما عادش تستعمل دويات بريسك جمله. يعني من بعد يولي يدخل في الربح اكثر، تنقص شويه سي سا تنقص التكلفه ايفيكتيفمون. دونك احنا كدورنا يعني نشجعوا فات على هذايا. بدينا تو بشويه نوفروا في البذور هذه، خاطر كما قلت لك في تونس ما فما فلاحه يعملوا في بذور اما ماهيش مصادقه. احنا البذور نتاعنا يكون مصادقه عليها سيرتيفي اونبالي كما تشوفوا فات. دونك والفلاح التونسي قاعد ماشي في التوجه هذا. والله فات توا فما لا بريز دو كونسيونس حصلت ديجا. الفلاح بدا سورتو المواطن هو ديجا اللي بدا يفركس على الحاجات البيولوجيه. احنا يجونا برشا دي دوموند وين نجموا نلقاو الخضره البيولوجيه، وين نلقاو لو برودوي بيولوجيك. يعني مع اون بليس مع الكونجونكتور نتاع الكورونا اللي جات ولا المواطن واعي اكثر بصحته بالاهميه انه ياكل حاجه صحيه طبيعيه. دونك المواطن التونسي ولا يخمم في الحاجه الصحيه ليه والصغار افكتيفمون. دونك من هوني الفلاحه يعني كي حست فما طلب بدات هي بيتها بشويه تتوجه وتعمل لك النقله يعني من الكونفنسيونيل للبيولوجيك. مرحبا بك. يعطيكم الصحة على المجهود اللي تقوموا به، زيد مجهود كبير الحقيقة قوموا به فلاحنا التوانسة. فاطمة كيما راو كانت معنا المهندسة الفلاحية منى شلغوم اللي أعطتنا أكثر تفاصيل على هذا المجمع ودوره خاصة في المجال الفلاحي التونسي. نقطتنا خارجية لليوم وفات، لك الكلمة فاطمة. أنيسة، احنا نرجع للبلاتو الآن نتحدثوا على بعث المشاريع. الباعثين الشبان اليوم شنو ودورهم من خلال أيضا هذا الصالون في الترويج للمنتوجات متاعهم وللمشروع متاعهم تحديدا. خليني نبدأ نرحب على يميني سي الياس سعيداني، مختص في الزراعات المائية، مشروع Grow It Yourself. مرحبا. مرحبا يعيشك وشكرا على الاستضافة ومرحبا بالأخيين اللي معنا. دونك انتم ستارت اب لابيليزي ماخذين التاشيره نتاعكم تقريبا عندكم عام هكا؟ اي نحن سوسيتي عندنا عامين نخدموا معناها في المجال نتاع الزراعات المائيه، وعندنا عام اللي خدمنا اللابيل نتاعنا لابيل ستارت اب. مرحبا. نرحبوا ايضا على يساري سي ماهر المطوسي، مشروع الرش الفلاحي الجوي. مرحبا عن طريق المروحيه. مرحبا بكم ومرحبا بالساده المشاهدين الكل في الوطنيه، ومرحبين بالزملاء واخويا الكل. انتم زاده ستارت اب عندكم عامين ملي انطلقتوا في المشروع هذايا؟ عندنا اكثر من عامين بشويه انطلقنا في المشروع. فيو ليليكوبتر تستحق برشا رخص باش نجموا نستغلوها في الميدان الفلاحي. توا الحمد لله في المراحل النهائيه
مع وزاره النقل خذينا الرخصه النهائيه باش نجموا نعملوا الرش الفلاحي الجوي وعلى ذمه الفلاحه وعلى ذمه المؤسسات الوطنيه الكل اللي متداخله في الميدان الفلاحي. طيب جدا، رحب ايضا بسي نجيب العجيلي المنسق الوطني لمشروع في الموبيل، هو مشروع تطويري بين تونس والمانيا. مرحبا. مرحبا فاطمه، يعطيك الصحه. نشكر التلفزه الوطنيه على دعمها المتواصل للفلاحه والفلاحين بصفه عامه. دوركم مهم اليوم، دور الشباب مهم في بعث المشاريع. اذا كان المؤسسه يعني استقطب فاتت 3-5 سنوات، نجموا نتحدثوا على ديمومه المؤسسه، وأن المؤسسه هذه تنجم تواجه الصعوبات وتنجم تستمر. خليني نبدا معك سي الياس السعيداني، مختصين في الزراعات المائيه، ناخذ فكره على المشروع اللي انتم اطلقتوه. المشروع نحن اطلقناه، انا على باز كنت نخدم في الاوروب معناها على المشروع نتاع الزراعات المائيه. شفت انه المشاريع هذه تنجم تعاون البلاد في تونس، خاصه معناها مع غلاء الاسعار نتاع الاسمده نتاع الدويات، مع الاراضي نتاعنا ولات ما عادش صالحه للزراعه، مع برشا امراض، مع زاد الندره نتاع المياه. دونك لانسينا البروجي نتاعنا معناها اواخر 2018 هو معناها اش معناها الزراعات المائيه باش المشاهدين الكل يفهموها، انك تزرع ديريكتومون في الماء، معناها ما تسحقش التراب. معناها اي فلاح عنده التراب نتاعو فيه حجر، الماء نتاعو مالح، التراب نتاعو معناها ما يخدمش. دونك الزراعات المائيه تخليك انك تزرع ديريكتومون في الماء، تعطي بالطبيعه من الايجابيات نتاعها برشا، فيها برشا ايجابيات منك. شو الخصوصيه يعني نتاع الزراعات المائيه؟ نعرفوا انه النبته كي تحطها في الماء مده معينه يظل يدخل عليها ثم تقنيات يتم استعمالها، تخرج هكا العروق ووقتها تنجم تهزها وتغرسها. بالضبط، هذاك بالضبط. نحن ناخذوا الشتلات نتاعنا من عند برشا منابت، نحطوا الشتله نتاعنا ديريكتومون في الماء، بالطبيعه يكون ماء ومعاه محلول مغذي، سوليسيون نوتريتيف اللي باش يخليها تعيش وتكبر دون فاسون افيكاس. السيستم هذا يخلينا معناها يعمل لنا ايكونومي نتاع ماء يوصل 90%، اللي هي من المشاكل البلاد ديجا ندره المياه. يعمل لنا ايكونومي نتاع فيرتيزون يوصل حتى 65%. ما عندناش بريسك استعمال نتاع ادويات، وبالطبيعه اقل برشا استعمال نتاع اليد العامله، وهي مصيبه الفلاح التونسي انه ينضج اليد العامله. هذاك علاش يخلي الزراعات المائيه في العالم كامله منتشره، معناها ديجا اكثر من 80% من الخضره اللي ناكلوها في العالم ديجا جايه من بروجيات نتاع زراعات مائيه وزراعات خارج التربه. قداش تقعد وقت معناتها في الماء باش تنجم تعملها العمليه التحويليه وتهز تغرسها؟ هو ديريكتومون نحن ديجا ناخذوا الشتله نتاعنا من المنابت، والا نزرعوا البذره نتاعنا. بعد 15 يوم تعطينا الشتله نحولوها في السيستم اللي هو الخاص تاع الزراعات المائيه، بالطبيعه حسب الاصناف نتاع الخضره، معناها كل صنف عنده مده معينه. مثال نحكيو على الحبق اللي هو البازيليك، مثال كل 20 يوم، عندنا مثال الليتيو كل 30 يوم الى 35 يوم، عندنا معناها كل صنف نتاع نباتات عنده مده معينه. مي بالطبيعه الانتاجيه تكون اكبر برشا من الانتاج نتاع الفلاح العادي، والمده تكون اقصر. هذاك علاش كما قلت حتى في العالم اغلب الفلاحه قاعدين يحاولوا تو الزراعات المائيه فيو الايجابيات نتاعها. تري بيان، ميرسي سي الياس السعيداني. نرجع معك سي نجيب العجيلي، مشروع في الموبيل شنو هو بالضبط ولشكون تتوجهوا؟ والمشروع هذايا ثم الشراكه ما بين تونس والمانيا، تعطينا اكثر تفاصيل عليه. حاضر. دونك بالنسبه للمشروع في الموبيل، هو مشروع تعاون دولي بين التعاون الالماني والدوله التونسيه من خلال وكاله النهوض بالاستثمارات الفلاحيه اللي هي بارتنير مع جي زاد. معنا زاد ديوان تربيه الماشيه وتوفير المرعى. المشروع هذا يعتني بالفلاح الصغار في تربيه الابقار الحلوب، والكونسيبت يتمثل في قافله تحسيسيه. الفلاحه مربي الابقار، صغار مربي الابقار. احنا نعرفوا في تونس اللي الاغلبيه اكثر من 94% فلاحه مربي الابقار هم فلاحه صغار. دونك القافله هذه تتنقل من بلاصه لبلاصه. نمسوا 7 ولايات في الجمهوريه التونسيه اللي هما ولايه باجه، ولايه جندوبه، ولايه الكاف، ولايه سريانه، ولايه القيروان، ولايه سيدي بوزيد، ولايه القصرين. خدمنا في برشا مناطق صعيبه ومشينا تنقلنا الفلاحه. اهميه الكونسيبت بكله تكمن في انه القرب نتاعو للفلاح، طريقة إيصال المعلومة بطريقة سلسة وبسيطة باش تعاونوه الفلاح ومربي الأبقار. هو مشروع يعنى بتنمية المهارات وتنمية القدرات نتاع الفلاح. دونك احنا توا عندنا علاش سميناها قافلة. خلينا ندخلوا في
في الامثله تحديدا كيفاش العمل نتاعكم كيفاش؟ افكتيفمون هو المشروع بكله اسمه فيل. دونك انا اليوم جيت باش حبيت نحكي على الكونسيبت اللي موجود في المعرض في الهول 1. دونك ستوند فيه خيمه معتبره، وفما كاميون شفاف اللي فيه مثال نتاع اسطبل متطور باش الفلاح الصغير اللي لسوء الحظ ما عندوش الامكانيات باش يوصل ويشوف حاجات قريبه له في منطقته، مع ضعف الامكانيات ما ينجمش يتنقل. دونك احنا نتنقلوا وعطيناه المثال موجود باش هو كي يحب يطور عنده المثال اللي ينجم يبني عليه للمستقبل. دونك هذه حاجه من الحاجات. حاجه الاخرى عندنا فيديو نتاع زوز فلاحه، فلاح متكون وفلاح مش متكون، والفلاح المش متكون مشى للفلاح الاخر يسال فيه كيفاش عمل باش تطور، وعلى ذاك احنا سمينا القافله ذي كيفاش نجحت. دونك سؤال، وتعرف المخ الانسان دونك كي تساله سؤال ديما يفركس على اجابه. ماذا بيا فهمت نتاع ناس ناجحه باش يكون معناتها يتبعها ويكونوا قدوه ليه. افكتيفمون دونك الحوار هو حوار بسيط باللغه السلسه نتاع الفلاحه، بطريقه انه الفلاح يرى روحه، الفلاح اللي خاصه ما يعملش الممارسات الجيده يرى روحه في الفلاح اللي مش باقي يخدم بطريقه جيده، ويرى شو يلزمه يعمل باش يحسن. دونك هذا يسهل له المعلومه، تلقي المعلومه، ويسهل له انه يتعدى ويطبقها سور تيران. ومن النتائج نتاع المشروع هذا احنا تو في المشروع مسينا اكثر من 5000 فلاح، دونك عدد كبير برشا من مربي الابقار. اللي لاحظناه في المردوديه، تحسن المردوديه بصفه كبيره، وخاصه في بالطبيعه هو انتاج دونك الفلوس. الفلاحه اللي مش متكونين يدخل في معدل 660 دينار على البقره، بينما الفلاحه اللي تلقاو التكوين معنا وصلوا ل 1280 دينار. دونك الفالور تضاعفت، المارج بروت تضاعفت، وهذا مهم برشا للمستقبل ولتطوير الاستثمار، خاصة واحنا بارتنير معنا لابيا اللي هي وكالة نهوض بالاستثمارات اللي من بعد تنجم تدعمهم في الاستثمارات نتاعهم. أكيد. بي سي نجيب مشكور. نمشيو سي ماهر المطوسي ناخذ فكرة أيضا على مشروع الرش الفلاحي الجوي عن طريق المروحية، كنت تعطينا أكثر تفاصيل عليه. احنا شركة تونيزيا هليكوبتر، عندنا مروحية من نوع روبنسون ار 44 ايكيبي بان سيستيم ديبونداج متطور جدا، لابولو دي تي ام 4. انت كان نشوفوا الدول توا المتقدمه كيف كندا وكيما استراليا وكيما امريكا اللي عندهم تقاليد كبيره في الرش وفي التريتمون ايريان، يستعملوا نفس المروحيه هذه ونفس السيستيم ديبونداج هذا. نقدموا سيرفيس احنا للفلاحه. تيب دو سيرفيس عندنا 3 انواع نتاع خدمات. هو سو كون ابيل لو ديزرباج، هو القضاء على الاعشاب الطفيليه وقت اللي تصب برشا امطار. الفلاحه يطلبوا الكل فرد وقت، قد تفوت 1 سيمين 2 سيمين ما تعملش التريتمون، صي صابه مشات. والا نعملوا تريتمون دو فونجيسيد اللي هو عاده يصير للزراعات الكبرى في بين فيفري ومارس ضد الامراض والطفيليات اللي تصيب الصابه. كيف نعملوا تريتمون تاع الحشرات اللي كي افكت لي بالميي ولا كي افكت لي زوليفيي اوسي. نعملوا كيف مداوات الناموس الانسكتيسيد. عندنا ديفيرسيتي دو سيرفيس نجموا نقدموها. المعرض هذا الحق تاع ربي كان فرصه كبيره على الاخر. احنا في الكورونا وفي العامين اللي صاروا لنا وادارات مش محلوله برشا تعطلنا شويه، مي اوروزمون المشاركه نتاعنا في المعرض هذا كانت مثمره جدا، خاصة مع برشا كونتاكت ديريكت مع الفلاحة. خاصة يظهر لي العمل نتاعكم، يعني المؤسسة نتاعكم اللي تشتغل في الرش بالمروحيات، يعني اليوم يظهر لي الفلاح معناتها أكثر من التقنيات اللي يعتمدها واللي يستحق لها أيضا. احنا الفلاح كي نحكيو معاه توا قلنا له حتى من البوان دو في كو بالهليكوبتر أرخص من الوسائل التقليدية. كيف السرعة احنا بالمروحيه قادرين في يوم واحد نوصلوا حتى 500 600 هكتار في اليوم، بالطبيعه اون فونكسيون دو كونديسيون ميترولوجيك، اون فونكسيون من ديسبونيبيليتي. كيف في الناموس نجموا نوفروا سبل واليات سريعه جدا للقضاء على الناموس في البحيرات وفي المياه الراكده وفي السبخ. كيف توا عندنا الشراكه كبيره ان شاء الله منتظره مع التمور. عندهم مشكله كبيره برشا توا في التمور. احنا حكينا معاهم باش نعملوا معاهم دي زيتود
دون لو سونس باش نشوفوا لهم حلول عملياتيه بين المروحيه تريتمون ايريان وبين الفلاحه وبين مجمع التمور كل. انتظاراتكم المعرض اذا مازال متواصل حتى نهار الأحد، ثم شراكات مع جوانب اوروبيه ام لا؟ عندنا اتفاقيات مع الجانب الليبي، عندنا مع الجانب الجزائري. بالحق تاع ربي في الدومين هذا بالنسبه لنا سان دومين فيرج ليبيا ولا الجزائر، ما ثماش انشطه كيف ما ثماش مروحيات تداول في الدول المجاوره. عندنا طلب ان شاء الله نكون كونكريتيز الطلبات والكونتاكت هذا في اطار اتفاقيات. باش المؤسسه نتاعكم نتحدث على 3 تتواصل، شنو يلزم؟ احنا بالنسبه للمؤسسه نتاعنا عندنا برنامج طموح جدا في الرسكله، في تكوين. انا كطيار كل سنه نعاود نرجع المدارس الكبيره في امريكا وفي ايطاليا باش نتكون فيهم. كيف التقنيين تاع المروحيه متكونين بالباهي. عندنا تكوين مع المنظمه العالميه للزراعه في الاليات وكيفاش استعمال لي بيستيسيد والمواد الخطره هذيك كيفاش نستعملوها، كيفاش ننصحوا الفلاح، كيفاش نعملوا تريتمون بوركو باش التريتمون يكون افيكاس. خاطر اهم حاجه هو النجاح، اهم حاجه انه الدواء يوصل للنبته وانه صابه. خاطر سنوات كما السنه تمور ثم اخلالات كبيره صارت، ثم صابه كبيره ياسر من التمور مشات. كيف القمح وفي الزيتون برشا مناطق فيرج بالنسبه لنا كما القصرين كما قفصه كما سيدي بوزيد. خلينا كونتاكت مع عند فلاحه مع عند مجامع مهنيه وان شاء الله جاي خير ان شاء الله. باش المشروع نجيب يحافظ على الاستمراريه نتاعو والديمومه نتاعو، شنو هو الحاجات اللي يلزمها تكون متوفره؟ يعطيك الصحه فاطمه على السؤال، خاطر السؤال مهم برشا. كما تعرف احنا مشروع تنموي ما عندناش هدف ربحي، دونك مهم برشا انه يتواصل والسيرفيس هذا نتاع التكوين يوصل بصفه مسترسله للفلاح. دونك اهم حاجه واللي خدمنا عليها برشا في المشروع انه تتبناه المؤسسات العامه والخاصه، وهذا الحمد لله تمكنا منه. انه معنا برشا مؤسسات خواص وبرشا متدخلين في منظومه الالبان خواص وبرشا متدخلين من النطاق العمومي اللي تلقاو التكوين عندهم الكفاءات توا باش ينجموا يوفروه للفلاحين. دونك للمستقبل ان شاء الله بقدره ربي ينجم يتواصل. الاشكاليه الوحيده اللي بقات توا انه الفلاحه يتلقاو في تكوين قصير المدى، عندهم طلب انه يتم الاعتراف بالشهايد نتاع التكوين نتاعهم، نظرا انه النتائج بينت ان التكوين هذا مهم برشا وبراتيك ويعاونهم برشا. دونك يحبوا الشهايد هذه تكون معترف بها في مؤسسات التمويل نتاع الدوله كيما البي ان ا ولا البي تي اس باش ينجموا يستثمروا ويطوروا مشاريعهم. دونك احنا من المنبر هذا نشكركم اللي مكنتونا باش نعبروا على رايهم على الاقل في غيابهم هم ما يسالش. انه ان شاء الله يتم قبول الشهاده اللي ياخذوها من عندنا في التكوين باش ينجموا ينميوا مشاريعهم في المستقبل الفلاحين الصغار ان شاء الله. طيب جدا، ان شاء الله صوتكم وصل. سيلياس نختم معك، انتظاراتكم ايضا اليوم كيفاش تنجموا تحافظوا على استمراريه وديمومه المؤسسه الخاصه بالزراعات المائيه؟ والله نحن الحاجه الباهيه ديجا قاعدين نطوروا بالكدا معناها في ظرف العامين اللي قاعدين نخدموا فيهم. بالحق تنجم تقول نحن ملي دخلنا معناها الزراعات المائيه في تونس معناها فما اكثر من 18 مشروع توا فلاحي نتاع زراعات مائيه، معناها الناس كلها قاعده تنتج وفما منهم من 18 واحد قاعدين ديجا توا يعملوا في معنا في اكستنسيون. معناها ديجا نحن بدينا ان سول برودوي معناها ان 2019 تو وصلنا اكثر من 12 برودوي، منها معناها دخلنا لو كونسيبت زاد نتاع زراعه الاسطح، انه فما شكون يحب اللي هي ما يسمى بالاغريكولتور اوربان، معناها جيرمون حتى في الديار ولا واحد في بلاص انه سيرتو حسيناها في الكورونا معناها كثرت على الاخر لا دوموند، انه في بلاصه تشري الخضره من السوق تولي ديريكتومون تزرع في السطح نتاعك ولا في البلكونه ولا في الشجره ولا في الجرده اي خضره تحبها باغ اكزومبل كيما فلفل وطماطم، وهذاك اللي خلانا نحن قاعدين نقدموا بشويه بشويه. اخر كلمه معناها نشكر الاصدقاء والزملاء وبقدره ربي ديما من حسن لاحسن. مشكور، شكرا لك الياس سعيداني، شكرا لكم ضيوفي الحاضرين معايا، شكرا للضيوف الكل اللي امنوا معنا بلاتو اليوم من الصالون الدولي للفلاحه والالات الفلاحيه والصيد البحري. شكرا لكامل التقنيين والمصورين الحاضرين والمرابطين معنا لهنا في الكواليس. شكرا وديع برحومه هدى المسعدي في الاعداد، فاطمه بن جمعه غربيل في التقديم، اخراج نجيب من ناصريه. شكر خاص الفريده صديقتنا ولطيفه ايضا في الاخراج. في امان الله، الى اللقاء، تحياتي.